انت تسوق؟ انت سايق؟ إيه. معطيني اجازتك بابا؟ ما عندي. ما عندك اجازه؟ إيه. ايش قد عمرك ابوي؟ 15. 15؟ إيه. ابوك وين؟ عمك وين؟ السايق وين؟ كله. ها؟ كلمة. شد من عندي؟ موجود. وين موجود؟ بس خابر علي يجي. معطيني هويتك بابا؟ ما اعرف. ما عندك هوية؟ إيه. ما عندك اجازه؟ ما عندك ثانوية؟ إيه. وراكب لك لوري وواقف على الجسر عاطل. عطا هسه وانا مش عاطل. زين انت يعني انت هم سمعان قانون المرور؟ ما سمعان قانون المرور؟ ابوك، جدك، عمك، خالك، اخوك كبير قايل لك، قال لك بابا ترى انت وليد صغير شاب بعدك قاصر عمرك 15 سنة، ما من حقك تسوق لك لوري ولا من حقك تسوق لك دراجة، من حقك تسوق لك فقط شنو باسكل، دراجة هوائية، هم مو دراجة نارية، دراجة نارية سوقها عمرك 16 سنة. زين سايق لك لوري، ما شافك ابوك، ما حص عليك ابوك، اخوك الكبير، عمك. هسه انت من وقفت هنا لا اشارة عندك، رقمك ما مبدله، سيارتك حمل، عمرك 15 سنة، هوية ما عندك، اجازه ما عندك، ثانوية وين؟ ما تنخش في ثانوية بسمن؟ عندك وكالة؟ يداور. اي دورها. ايه خلاص. عمي تعالوا وياي يا معودين، هسه انا والله مصيبة، هسه وقد وليدي هم ما ذنبني. زين لا اجازه ولا ثانوية وعمره 15 سنة، ابو ما وياه، عم ما وياه، اخوه كبير ما وياه، زين علي بن ابي طالب وين نوم؟ والنوم وقف وين؟ على الجسر. شوي اسال الولد وين اوديك؟ سيارة عاطل بنص الجسر، زين والنوم طرقاه على طفل وياه طفل صغيرون، باعني باعني طفل صغيرون، طفل صغيرون بالسلام. زين شنو الحل؟ يعني انا شو اسوي هسه والله؟ لا اقدر اخذ الحجز ظل السيارة طرقع سوداء بالشارع، زين وهذا طفل قاصر ولا عنده ابو ولا عنده تليفون ولا عنده عم، شنو اللي اسوي تعال لي انا شنو اسوي والله؟ وكم والله مصيبة.